ارحمني يا الله ارحمني، فإنه عليك توكلت نفسي، وبذل جناحيك أعتصم إلى أن يعبر الاسم. أصرخ إلى الله العلي الإله المحسن إلي، أرسل من السماء فخلصني، وجعل العار على الذين يضطهدونني. أرسل الله رحمة وحقه، وخلص نفسي من بين الأجبال، إذ نمت مضطربا. أسنان أبناء البشر سلاح وسهام، ولسانهم سيف مرهف. اللهم ارتفع على السماوات، وليرتفع مجدك على سائر الأرض. نصبوا لرجلي فخاخا وأحن نفسي، حفروا قدام وجهي حفرة فسقطوا فيها. مستعد قلبي يا الله، مستعد قلبي، أسبح وأرتل في تمجيدي. استيقظ يا مجدي، استيقظ أيها المزمار والكسارى. أنا أستيقظ مبكرا، أعترف لك في الشعوب يا رب، وأرتل لك في الأمم، لأن رحمتك قد عظمت إلى السماوات، وإلى السحاب عدلك. اللهم ارتفع على السماوات، وليرتفع مجدك على سائر الأرض. هللويا. يا الله إلهي، إليك أبكر عطشات إليك نفسي، يشتاق إليك جسدي في أرض مكفرة وموضع غير مسلوك، ومكان بلا ماء. هكذا ترأيت لك في القدس، لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة. شفتاي تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي، وباسمك أرفع يدي، فتشبع نفسي كما من شحم ودسم. بشفاء الابتهاج نبارك اسمك يا رب، كنت أذكرك على فراشي، وفي أوقات الأسحار كنت أرتل لك. تعبت في تنهدي، أعوم كل ليلة سريري، وبدموعي أبل فراشي. تعكرت من الغضب عيناي،
شاخته من سائر أعدائي. ابعدوا عني جميع فاعلي الإثم، لأن الرب سمع صوت بكائي، الرب لصلاتي قبيل. التحقت نفسي وراءك ويمينك عضضتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف، ويكونون أنصبة للسعالم. أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني ليغزى وليغكل طالب نفسي، وليرتدوا إلى خلف ويغجل الذين يبتغون لي الشر، وليرجع بالخزي سريعا الذين يقولون لي نعما نعما، وليبتهجوا ويفرحوا بك جميع الذين يلتمسونك، وليكون في كل حين محب خلاصك فليتعظم الرام. أما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني، أنت معيني ومخلصي يا رب فلا تبطئ. هللويا. مساكنك محبوبة يا رب إله الكوان، تشتاق وتذوب نفسي للدخول إلى ديار الرب. قلبي وجسمي قد ابتهجا بالإله الحي، لأن العصفور وجد له بيتا، واليمامة عشان لتضع فيه أفراخها. مذابحك يا رب إله القوات ملكي وإلهي، طوبى لكل السكان في بيتك يباركونك إلى الأبد. طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب، رتب مصاعد في قلبه في وادي البكاء في المكان الذي قرره، لأن البركات يعطيها واضع الناموس، ويسيرون من قوة إلى قوة. يتجلى إله الآلهة في صيونا، أيها الرب إله القوات استمع صلاتي. أنصت يا إله يعقوب
وانظر أيها الإله ناصرنا، واطلع إلى وجه مسيحك، لأن يوما صالحا في ديارك خير من ألاف. اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله أفضل من أن أسكن في مظال الخطاة، لأن الرب الإله يحب الرحمة والحق، ويعطي مجدا ونعمة. الرب لا يمنع الخيرات عن السالكين بالدعاء. يا رب إله الكوان، طوبى للإنسان المتكل عليه. الليلويا. الساكن في عون العلي يستريح في ظل إله السماء، يقول للرب أنت هو ناصري وملجئي، إلهي فأتكل عليه، لأنه ينجيك من فخ الصيان ومن كلمة مقلقة في وسط من كبي يظلل، وتحت جناحيه تعتصم، عدله يحيط بك كالسلاح، فلا تخشى من خوف الليل ولا من سهم يطير في النهار، ولا من أمر يسلك في الظلمة، ولا من سقطة وشيطان الظهيرة يسقط عن يسار قلوب، وعن يمينك ربوات. وأما أنت فلا يقتربون إليك، بل بعينيك تتأمل، ومجازات الخطاة تبصر، لأنك أنت يا رب رجائي، جعلت العلي. هللويا. يا رب لماذا كسر الذين يحزنونني؟ كثيرون قاموا علي، كثيرون يقولون لنفسي ليس له خلاص بإله. أنت يا رب أنت ناصري، مجدي ورافع رأسي، بصوتي إلى الرب صرخت فاستجاب لي من جبل قدسه. أنا اتقعت ونمت ثم استيقظت، لأن الرب ناصري، فلا أخاف من ربوات الجموع المحيطين بي القائمين علي. قم يا رب خلصني يا إلهي، لأنك ضربت كل من يعاديني باطلا، أسنان الخطا سحقتها. للرب الخلاص على شعبه بركته. أوه.
في الشدة فرقت عني، ترأف علي يا رب واسمع صلاتي. يا بني البشر حتى متى تثقل قلوبكم؟ لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب؟ أعلموا أن الرب قد جعل صفيه عجبا. الرب يستجيب لي إذ ما صرخت إليه. اغضبوا ولا تخطئوا، الذي تقولونه في قلوبكم اندموا عليه في مضاجعكم. اذبحوا ذبيحة البر وتوكلوا على الرب. كثيرون يقولون من يرينا الخيرات؟ قد أضاء علينا نور وجهك يا رب، أعطيت سرورا لقلبي، أوفر من الذين كسرت حنطتهم وخمرهم وزيتهم. فبالسلام أضطجع أيضا وأنام، لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجاء. أنصت يا رب لكلماتي واسمع صراخي. اصغي إلى صوت طلبتي يا ملكي وإلهي، لأني إليك أصلي. يا رب بالغداة تسمع صوتي، وبالغداة أقف أمامك وتراني، لأنك إله لا تشاء الاسم، ولا يساكنك من يصنع الشر، ولا يثبت مخالف ناموسا أمام عينيك. يا رب أبغضت جميع فاعلي الاسم، وتهلك كل الناطقين بالكذب، رجل الدماء والغاش يرزي له الرام. أما أنا فبكثرة رحمتك أدخل بيتك وأسجد قدام هيكل قدسك بمخافتك. اهدني يا رب ببرك من أجل أعدائي، سهل أمامي طريقك، لأن ليس في أفواههم صدق، باطل هو قلبهم، حنجرتهم قبر مفتوح، وبألسنتهم قد غشوا. فدنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤامراتهم، وككثرة نفاقهم أستأصلهم، لأنهم قد أغضبوك يا رب
وليفرحوا جميع المتكلين عليك إلى الأبد يسرنا وتحل فيهم ويفتخر بك كل الذين يحبون اسمك لأنك أنت بركت الصديق يا رب كما بترس المسرة كللتنا بغضبك ولا تؤدبني بسخطك ارحمني يا رب فإني ضعيف اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت ونفسي قد انزعجت جدا وأنت يا رب فإلى متى عد ونجي نفسي وأحيني من أجل رحمتك لأنه ليس في الموت من يذكرك ولا في الجحيم من يعترف لك تعبت في تنهدي وعوم كل ليلة سريري وبدموعي أبل فراشي تعكرت من الغضب عيناي شاخت من سائر أعدائي ابعدوا عني يا جميع فاعلي الاسم لأن الرب قد سمع صوت بكائي الرب سمع تضرعي الرب لصلاتي قبل فليخزى وليضطرب جدا جميع أعدائي وليرتدوا إلى ورائهم بالخزي سريعا جدا اسمك لأني ابن وحيد وفقير أنا أحزان قلبي قد كسرت أخرجني من شدائدي انظر إلى ذلي وتعبي واغفر لي جميع خطاياي انظر إلى أعدائي فإنهم قد كسروا وأبغضوني ظلما احفظ نفسي ونجني لا أخزى لأني عليك توكلت الذين لا شر فيهم والمستقيمون لصقوا بي لأني انتظرتك يا رب يا الله انقذ إسرائيل من جميع شدائده الرب نوري وخلاصي ممن أخاف
الرب حصن حياتي ممن أجزاء. عندما يقترب الأشرار مني ليأكلوا لحمي، مضايقي وأعدائي عصروا وساقطوا. إن يحاربني جيش فلن يخاف قلبي، وإن قام علي كتال ففي هذا أنا أطمئن. واحدة سألت من الرب وإياه ألتمس، أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي، لكي أنظر نعيم الرب وأتفرس في هيكله المقدس، لأنه أخفاني في خيمته. في يوم شدتي سترني بستر مظلته، وعلى صخرة رفعني. والآن هو ذا قد رفع رأسي على أعدائي، طفت وذبحت في مظلته ذبيحة التهليل. أسبح وأرتل للرب، استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك، ارحمني واستجب لي فإنه لك قال قلبي. طلبت وجهك ووجهك يا رب ألتمس، لا تحجب وجهك عني ولا تنبذ بغضبك عبدك. كن لي معينا، لا تخزني ولا ترفضني يا الله مخلصي، فإن أبي وأمي قد تركاني، وأما الرب فقبلني. علمني يا رب طريقا واهدني في سبيل مستقيم من أجل أعدائي، لا تسلمني إلى أيدي مضايقي، لأنه قد قام علي شهود زور وكذبوا علي ظلما، وأنا أؤمن إني أعاين خيرات الرب في أرض الأحياء. انتظر الرب تقوى وليتشدد قلبك، وانتظر الرب. عطشت إليك نفسي، يشتاق إليك جسدي في أرض مقفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء. هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة،
شفتايا تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي، فتشبع نفسي كما من شحم ودسم بشفاه الابتهاج. نبارك اسمك يا رب، كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أرتل لك، لأنك صرت لي عونا وبذلي جناحيك أبتهج. التحقت نفسي وراءك ويمينك عضدتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف، ويكونون أنصبة للسعالم. أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. ليتراءف الله علينا ويباركنا، وليظهر وجهه علينا ويرحمنا، لتعرفوا في الأرض طريقك وفي جميع الأمم خلاصا. فلتعترفوا لك الشعوب يا الله، فلتعترفوا لك الشعوب كلها، لتفرح الأمم وتبتهج، لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمم في الأرض. فلتعترفوا لك الشعوب يا الله، فلتعترفوا لك الشعوب جميعا. الأرض أعطت ثمرتها، فليباركنا الله إلهنا، ليباركنا الله، فلتخشاه جميعا أقطار الأرض. هللويا. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني، ليغزى وليخجل طالب نفسي، وليرتد إلى خلف ويخجل الذين يبتغون لي الشر، وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعما نعما، وليبتهجوا ويفرحوا بك جميع الذين يلتمسونك، وليقول في كل حين محب خلاصا. فليتعظم الرب، وأما أنا فمسكين وفقير
اللهم أعني، أنت معيني ومخلصي يا رب فلا تبطي. هللويا. سبحوا الرب أيها الفتيان، سبحوا اسم الرب ليكون اسم الرب مباركا من الآن وإلى الأبد، من مشارق الشمس إلى مغاربها باركوا اسم الرب. الرب عال على كل الأمم، فوق السماوات مجده، من مثل الرب إلهنا الساكن في الأعالي، الناظر إلى المتواضعين في السماء وعلى الأرض، المقيم المسكين من التراب، الرافع البائس من المزبلة، لكي يجلسه مع رؤساء شعبه، الذي يجعل العاقرة ساكنة في بيت أم أولاد فرحة. اسمع صلاتي، أنصت إلى طلبتي بحقك، استجب لي بعدلك، ولا تدخل في المحاكمة مع عبدي، فإنه لن يتزكى قدامك كل حي، لأن العدو قد اضطهد نفسي وأزل في الأرض حياتي، أجلسني في الظلمات مثل الموت منذ الدهر، اضطجر في روحي، اضطربت في قلبي، تذكرت الأيام الأولى ولهجت في كل أعمالك، وفي صنائع يديك كنت أتأمل، بسطت إليك يدي، صارت نفسي لك مثل أرض بلا ماء، استجب لي يا رب عاجلا، فقد فانيات روحي، لا تحجب وجهك عني، فأشابه الهابطين في الجبة، فلا أسمع في الغدوات رحمتك، فإنه عليك توكلت، عرفني يا رب الطريق التي أسلك فيها، لأني إليك رفعت نفسي، انقذني من أعدائي يا رب، فإني لجأت إليك، علمني أن أصنع مشيئتك، لأنك أنت هو إلهي، روحك القدوس فليهدني إلى الاستقامة من أجل اسمك يا رب تحييني،
بحقك تخرج من الشدة نفسي، وبرحمتك تستأصل أعدائي وتهلك جميع مضايق نفسي، لأني أنا هو عبدك أنا أحببت جمال بيتك وموضعي مسكن مجدك، فلا تهلك مع المنافقين نفسي ولا مع رجال الدماء حياتي الذين في أيديهما الإثم ويمينهم امتلأت رشوة. أما أنا فبدعتي سلكت، انقذني وارحمني لأن رجلي وقفات في الاستقامة في الجماعات. أباركك يا رب. قدموا للرب يا أبناء الله، قدموا للرب أبناء الكباش، قدموا للرب مجداً وكرامةً، قدموا للرب مجداً لإسمه، وأسجدوا للرب في دار قدسه. صوت الرب على المياه، إله المجد أرعان. الرب على المياه الكثيرة، صوت الرب بقوة، صوت الرب بجلال عظيم. صوت الرب يحطم الأرض، الرب يكسر أرض لبنان ويسحقها مثل عجل لبنان وسربون مثل ابن وحيد القرن. صوت الرب يقطع لهيب النار، صوت الرب يزلزل الكفر، الرب يزلزل برية قادش. صوت الرب يولد الأيائل ويكشف الغابات، وفي هيكله المقدس كل واحد ينطق بالمجد. الرب يسكن في الطوفان، الرب يجلس ملكان إلى الأبان. الرب يعطي شعبه قوة، الرب يبارك شعبه بالسلام. أعظمك يا رب لأنك احتضنتني ولم تشمت بي أعدائي. أيها الرب إلهي صرخت إليك فشفيتني. يا رب أصعدت من الجحيم نفسي وخلصتني من الهابطين في الجبة،
رتلوا للرب يا جميع قديسيه، واعترفوا لذكري قدسه، لأن سخطا في غضبه وحياة في رضاه. في العشاء يحل البكاء وفي الصباح السرور، أنا كنت في نعيمي لا أتزعزع إلى الدهر. يا رب بمسرتك أعطيت جمالي قوة، صرفت وجهك عني فصرت قلقا. إليك يا رب أصرخ وإلى إلهي أتضرع، أية منفعة من دمي إذا هبطت إلى الجحيم؟ هل يعترف لك التراب أو يخبر بحقك؟ سمع الرب فرحمني، الرب صار لي عونا، حولت نوحي إلى فرح لي، مزقت مسحي ومنطقتني سرورا، لكي ترتل لك نفسي ولا يحزن قلبي. أيها الرب إلهي إلى الأبد أعترف لك. أبارك الرب في كل حين وفي كل وقت، تسبحته في فمي. بالرب تفتخر نفسي، يسمع المدعاء ويفرحون. عظم الرب معي ولنرفعنا اسمه معا. طلبت إلى الرب فاستجاب لي، ومن جميع مخاوفي نجاني. تقدموا إليه واستنيروا، ووجوهكم لا تغزى. هذا المسكين صرخ فاستمعه الرب، ومن جميع ضيقاته خلصه. يعسكر ملاك الرب حول كل خائفيه وينجيهم. ذوقوا وانظروا ما أطيب الرب، طوبى للإنسان المتكل عليه. اتقوا الرب يا جميع قديسيه، فإن الذين يتقونه لا يعوزهم شيء. الأغنياء افتقروا وجاعوا، أما الذين يبتغون الرب فلا يعوزهم أي خير. هلما أيها البنون استمعوا لي، فأعلمكم مخافة الرب. من هو الإنسان الذي يهوى الحياة ويحب أن يرى أياما صالحة؟ صنع إلهنا ملجأنا وقوتنا،
ومعيننا في شدائدنا التي أصابتنا جدا. لذلك لا نخشى إذا تزعزعت الأرض وانقلبت الجبال إلى قلب البحار، تعج المياه وتجيش وتتزعزع الجبال بعزته، مجاري الأنهار تفرح مدينة الله. لقد قدس العلي مسكنه والله في وسطها، فلن تتزعزع. يعين الله وجهها اضطربت الأمم وماجت الممالك، أبدى صوته فتزلزلت الأرض. الرب إله القوات معنا، ناصرنا هو إله يعقوب. هلموا فانظروا أعمال الرب التي جعلها آيات على الأرض، الذي ينزع الحروب من أقاصي الأرض، يسحق قيصهم ويكسر سلاحهم ويحرق أطراسهم بالنار. سابروا واعلموا إني أنا هو الله، ارتفعوا بين الأمم وتعالى في الأرض. الرب إله القوات معنا، ناصرنا إله يعقوب هو الليلويا. يا جميع الأمم صفقوا بأيديكم، هللوا لله بصوت الابتهاج، لأن الرب عال ومرهوب، ملك كبير على كافة الأرض. أخضع الشعوب لنا والأمم تحت أقدامنا، اختارنا ميراثا له جمال يعقوب الذي أحبه. صعد الله بتهليل والرب بصوت البوق، رتلوا لإلهنا رتلوا، رتلوا لملكنا رتلوا، لأن الرب هو ملك الأرض كلها. رتلوا بفهم لأن الرب قد ملك على جميع الأمم. الله جلس على كرسي المقدس، رؤساء الشعوب اجتمعوا مع إله إبراهيم، لأن أعزاء الله قد ارتفعوا في الأرض جدا. اللهم باسمك خلصني، وبقوتك احكم لي. استمع يا الله صلاتي وانصت الى كلام فمي، فان الغرباء قد قاموا علي، والاقوياء طلبوا نفسي،
لم يجعل الله أمامهم. هو الله عوني والرب ناصر نفسي، يرد الشرور على أعدائي، بحقك أستصلهم فأسبح لك طائعا وأعترف لإسمك يا رب فإنه صالح، لأنك من جميع الشدائد نجيتني وبأعدائي نظرات عينا. ارحمني يا الله ارحمني، فإنه عليك توكلت نفسي، وبظل جناحيك أعتصم إلى أن يعبر الاسم. أصرخ إلى الله العلي الإله المحسن إلي، أرسل من السماء فخلصني وجعل العار على الذين يضطهدونني. أرسل الله رحمته وحقه وخلص نفسي من بين الأشبال، إذ نمت مضطربا أسنان أبناء البشر سلاح وسهام، ولسانهم سيف مرهف. اللهم ارتفعوا على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض. نصبوا لرجلي فخاخا وأحنوا نفسي، حفروا قدام وجهي حفرة فساقطوا فيها. مستعد قلبي يا الله، مستعد قلبي، أسبح وأرتل في تمجيدي. استيقظ يا مجدي، استيقظ أيها المزمار والكسار، أنا أستيقظ مبكرا أعترف لك في الشعوب يا رب، وأرتل لك في الأمم، لأن رحمتك قد عظمت إلى السماوات وإلى السحاب عدلك. اللهم ارتفع على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض. هللويا. استمع يا الله صلاتي وإصغي إلى طلبتي، من أقاصي الأرض صرخت إليك عندما ضجر قلبي على الصخرة، رفعتني وأرشدتني، صرت رجائي وبرجا حصينا في وجه العدو، فأسكن في مسكنك إلى الظهر، وأستظل
بستري جناحيك، لأنك أنت يا الله استمعت صلاتي، أعطيت ميراثا لخائفي اسمك، تزيد الملك أياما على أيامه وسنينا على سنيه، إلى جيل فجيل ويدوم إلى الأبد قدام الله. رحمتك وحقك يحفظنه، هكذا أرتل لإسمك إلى دهر الدهور، لآفي نزوري يوما فيوما. عطشت إليك نفسي، يشتاق إليك جسدي في أرض مقفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء، هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة، شفتاي تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي وباسمك أرفع يدي، فتشبع نفسي كما من شحم ودسم، بشفاه الابتهاج نبارك اسمك يا رب. كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار، كنت أرتل لك لأنك صرت لي عونا، وبذل جناحيك أبتهج. التحقت نفسي وراءك ويمينك عضدتني، أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون في أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف، ويكونون أنصبة للسعالم، أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. هللويا. ليتراءف الله علينا ويباركنا، وليظهر وجهه علينا ويرحمنا، لتعرفوا في الأرض طريقك وفي جميع الأمم خلاصك، فلتعترفوا لك الشعوب يا الله، فلتعترفوا لك الشعوب كلها. الأمم تفرح وتبتهج لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة، وتهدي الأمم في الأرض
فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب جميعا. الأرض أعطت ثمرتها، فليباركنا الله إلهنا، ليباركنا الله، فلتخشاه جميع أقطار الأرض. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني ليخزى وليخجل طالب نفسي، وليرتد إلى خلف ويخجل الذين يبتغون لي الشر، وليرجع بالخزي سريعا القائلين لي نعما نعما، وليبتهجوا بك جميع الذين يلتمسون، وليكون في كل حين محب خلاصا، فليتعظم الرب. وأما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني، أنت معيني ومخلصي يا رب، فلا تبطي. مساكنك محبوبة يا رب إله القوان، تشتاق وتذوب نفسي للدخول إلى ديار الرب. قلبي وجسمي قد ابتهجا بالإله الحي، لأن العصفور وجد له بيتا، واليمامة عشان لتضع فيه أفراد.